اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صحة فطوركم البنات، واش راكم واش ديروا؟ ان شاء الله كامل تكونوا بالف خير. انا راني شوية شوية الحمد لله، نقولوا الحمد لله خير من البارح ولا البارح. الصحة الصحة يا الصحة، الصحة عدوة مولاها كما يقولوا، يعني c'est vrai صح، الصحة عدوة مولاها. كي يكون الانسان مريض ولا ما يقدر يدير حتى حاجة. اول حاجة بديت فيها هي درت الحريره، يعني العام اللي فات ولا اللي قبله كلش كنت مولفه نديرو غير حنا نديرو غير شوربة فريك جاري. بصح السنة كي عاد جربت الخطرة اللي فاتت جربت الحريره عجبتني، قلت نوع هكا خطره حريره خطره جاري حتى نفوت ان شاء الله يا ربي. يعني راكم تعرفوا مع الصيام الواحد يكسر صيامه وخلاص، تستقفل الشهية. يا اخي راكم تشوفوا ناكلوا غير شوية فتيته كما يقولوا خلاص ونحبسوا. هذه هي درت معاها بوريك الله الله بالدجاج، جات خاثره ما شاء الله. ودرت معاها شوية سلطة، يعني نحن لسنا من عشاق السلطة على العموم تقريبا ما نديروهاش، اذا درناها نحتموها ناكلوها بالسيف، اسمها كاع ما تفسدش وخلاص. وهنا كنت نوجد في التحلية، درت جينواز درتو بعظمة وشوية حليب ماشي بزاف، واحد 3 مغارف، درت فيها مغرف تاع السكر، مغرفه تاع الزيت normal، هي شوية فرينه، شوية كاكاو، شوية خميره كيميائية، وهذا ما كان. درتها في ال moule هذا العجيب، normalement هو يهز بان لي زوج عظمات ما نعرف، puisque جاتني رقيقه بزاف. انا كي عاد راح نفتتها ما فيهاش مشكل normal. وهنا جيت راح نوجد الاخر تاعها، الكريمة تاعها، يعني اللي التحلية اللي شاركتها معاكم الاخر الفيديو تاعي الاول طال. هنا درت كاس حليب، درت لها مغرف تاع نشا، درت لها مغرفه تاع كاكاو، خلطت مليح، ما درت لهاش سكر كيما قلت لكم، ما درت لهاش سكر parce que راح ندير لها الاخر crème chantilly، وهي تجي حلوة، انا ما نحبش الحلو بزاف. وهنا كنت نحضر في الكباب، درت ال cuisses، درت لها بصله، les épices، درت كركم، درت كزبر، راس الحانوت، شوية فلفل اسود، شوية زنجبيل. والله بنتي لا خلتني ندير لكم الاخر المونتاج، بغات تهدر ما نعرف. كما قلت لكم هنا وجدت الكباب. هنا كانت الاخر بقات لي الحريره تاع البارح، زدت غير كباب، هذا ما كان والحمد لله. هنا كانت طابت، زدت لها الحمص puisque انا نطيبو من بعد نديرو في الاخر في la glace. وهنا درت خبز الدار ثاني، درت خبز الدار درت له شوية سينوج، شوية جلجلان، وهذه تاع بنتي لازم المشاركة تاعها، اعتذر اذا ديرونجيناكم. ديما تقول لي يا ماما وري لهم حتى انا، وري لهم حتى انا، لازم تشكروها البنات. يلا شوية les j'aime، شوية les commentaires، طلعوا لنا ال moral، معليش. زيدوا البنات، نتوما كيفاه تفوتوا نهاركم؟ est-ce que غلبكم رمضان ولا غلبتوه ولا مازال؟ معليش. وهنا كنت كي بردت كملت درت لها crème chantilly، وهنا فتت الاخر تاعي الجينواز تاعي، ومن بعد درت له شوية حليب وراني نديرو بالاخر، درت الكريمة هذيك الفوق. والتزيين اختياري، كل واحد يدير كيما بغى، يعني تجي ما شاء الله ربي يبارك. يا اخي قلت لكم انا من عشاق، اصلا انا من عشاق الاخر الحوايج تاع الشيكولا، اللي يحب الشيكولا اكيد راح تعجبه. وهنا كنت نقلي البطاطا باش نديرها مع الكباب، وهنا كان قريب يأذن، كانت الجوية 6، هذه تاع اليوم جديدة. وهنا كان قريب يأذن، كنت نوجد، قلت نصور لكم شوية الأجواء. هذه بعد ما حطيت الكباب بصحتنا. وهذه في الليل يا البنات كنت تشوفوا وصلت جبل تاع لماعن، كانت العين الاخر citerne تاعي كملت، ما لا غسلت لماعن، كي كملت درت الفلوض للسحور ودرت للدار هذيك، سيقت كلش. وهنا بديت بالاخر بهذه بالطابونه غسلتها، غسلت ثاني cuisinière ثاني نشفتها bien. من بعد كي كملت رحت سيقت، puisque العين كانت جات، سيقت الدار مليح مليح. هذه هي واش راح نديرو، هذه هي، هذه كانت جوية 8:30، تبان لي هي 8:30، non non ماشي 8:30، 9. 9. سيقت مليح ومن بعد قلت غدوه الصباح الواحد يصبح راقد، هذه هي يلقى الدنيا تاعو نظيفة. نديرو غير شوية فطور، هذا ما كان. وجاتكم التحلية نتاعي هذه بعد ما كملت السياق وكل شيء، قلت نكافئ روحي نكافئ روحي بالتحليه هذه، يعني جات ربي يبارك ما شاء الله. صحة سحوركم البنات، ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي. نتمنى ديروا لي j'aime، ال partage، تعليقات، مشاركة في القناة.